المكانة والمقام. ميثاق آية الشريعة والعروبة والغنى، عاشت مملكة البحرين. بلد الكرام برد السلام، دستورها عن المكانة والمقام. ميثاقها نهج الشريعة والعروبة والقيم، عاشت مملكة البحرين. لا رمز الوهاب، دستورها عن المكانة والمقام. ميثاقها نهج الشريعة والعروبة والقيم، عاشت مملكة البحرين. بلد الكرام برد السلام، دستورها عن المكانة والمقام. ميثاقها نهج الشريعة والعروبة والقيم، عاشت مملكة البحرين. رمز الوهاب، دستورها عن المكانة والمقام. ميثاقها نهج الشريعة